لو سمحتوا، حدا منكم شاف سونو بأي مكان؟ انتو شفتوا سونو؟ لا ما شفته. أنا دورت عليه بكل مكان ولهلأ ما لقيته. هو لهلأ ما التقى؟ مين كان معه آخر مرة؟ أنا بتذكر إني شفته قاعد بحضن بابلو، مو هيك؟ إيه بس هو وقت مشي كان عم يقول إنه بده يلعب مع بينكي. روحي أنت وشوفيه بغرفة بينكي، أكيد بيكون هنيك. رح روح شوفه أنا. وين راح يا ترى؟ ليكي بنتي، سونو اجى لعندك شي؟ ايه هو اجى، بس بعدين قال انه جوعان كتير ورايح لعند ستة. ايه بس هو ما راح لعند جانجا. شو؟ لكن وينه هلأ؟ وانا شو بيعرفني لوين راح؟ شو لقيتيه عندها؟ لا، بينكي قالت رجع راح لعندك. ايه يمكن، بس هو ما اجى لعندي ابدا. نحن لازم ندور عليه، امشي معي مانيشا. ايه رافي، انا رايحة معك. خلينا نروح ندور يلا عليه. جانجا امشي. طيب سونو. سونو. يا سيد بهاري، ما ضل معنا وقت كتير هلأ، بقيان 10 دقايق بس. يلا راجع. سونو. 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 شو بو؟ ما لقوا لسونو، ليش سونو؟ عم ندور على سونو. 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 سونو حبيبي، سونو. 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 وين بده يكون راح الولد يعني؟ يا جماعة مو بقيان غير دقيقتين. ليك انت حاجة تذكرنا بالوقت تبعك. حفيدي ضايع وانت عم تفكر بس بالوقت هلا. بترجاك روق شوي، امشي ندور تعال ندور هنيك. سونو. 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 ابني سونو وينك؟ سونو. سونو. سونو حبيبي، تعي. سونو وينك؟ سونو. سونو. ابني بابلو شفته بشي مكان؟ لا بابا، سونو مختفي، ما حدا شافه هون. أنا دورت بكل مكان بس ما عم يلتقى. اسمعني بينتو، أنت اطلع لبرا ودور. طيب أنا رح شوفه برا. دور منيح ابني. عن جد أنا قلقانة كتير على سونو، يا ترى لوين ممكن يروح؟ ليك روهان، أنت وين لقيت سونو؟